لنا إلا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد بليان ربي كينا غلط قلتين كانوا وكاسي صلاتي صبحي فضيلة قدو بخير كين قدون كيجرتو دنديسين وقدا تشيسي من ساتي بعدين يدحال الدربيسين سريتي نرى فراش مياوة الريم مياوة سعدي ثنا كيسان وكاسي كآخرى بربانا نرمى والتقى دفني قالتك ربي دنديتين سنون تاني نبيهين الرسول صلى الله عليه وسلم خير كي كمون وغرسي سشرتي كمورانو دي وأنه كيجر كتاب كين العمل الصالح كيجر وأنه ينقضب فن ويسي فضيلة يسين قبطو كفرن وأنه مليت كفرن فضل السواك كفرن الرقا فضيلة نقب فضيلة يسا أغن نواني هلاتني كوان نبي ربو قد صلى الله عليه وسلم أني تددالو ككرايسا وأن فضيلة كيجر عليه نبي ربو قد أني قديمه سني غفودان كبل وقتال صلاتي فإني زيدا سا ويسي بعد ويستني حسابهني مساجدتين ديماني فلات ديما سنما صلاتي ديما صلاتي سفلاني تدلة النم ديرات مساجد فضيلة سنما مساجد فضيلة نقب صلاتي فضيلة يسين قبض سنتي باب الصلاة صلاة باب الردبة كرشيقين فضل المساجد وبنائها مساجدين فضيلة النقب إف إجارتين مساجد إجارا كمساجدة إجارت فضيلة يسين قبضنا مساجد إجار درجيسة والربي ودابر أخب مساجد ما يوصل كيسا تمو درجيسة إن فضيلة خبو عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربه ده قال وايد أحب البلاد إلى الله فلان دير فلان فلان في ريالات أحب البلاد إلى الله دير كيسا موقع فلان فلان في ريالاتني ديرهم قد كان فلان يسادر كان كيسا تشوف الريالات أنت تشوف القيمة قبضه مساجدها النبيين مساجدين يسير فلا مساجدة دير كانوا لا تشوف الريالات أنت ارفض ضيلا قد بالربي قداد مساجد فلا مساجدين وأبغض البلاد دير فلان فلا تشوف الرتدلنا موقع فلا تشوف الرتدلنا إلى الله قرب بيتي أسواقها سكو ليسير فلا سكو تأتوال تقدفن فلا تنا فلا تشوف الرتدلنا مال الناس كون تواندوا كيسبو ميرا يثبتا مساجد كيس مسوكوي خمري يثبتا واني ربان يثبت واني مخدرات يثبت اختلاطي وولف ديرتوال درمت يثبت واني كمو كفتنا كشرتي فلان سيني ماني سوكو كنبيين النيمي فلو كو شيدانا تبوخ فتو ترتيسون فلان تشوف الريالات المساجد مساجد فاجر في تجاني قسيم ما نركب صلاتي في ذكر ربي قد أتقون قل فريق ستين دبت إن حشود ربي قد يار فلان تشوف الفضيلة قبض تقرب بيت الريالات المساجد فلان تشوف الرجبان اللي سكوسان نبي ربي قد صلى الله عليه وسلم سكو ولا لي سكو وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال واير أبي الدرداء سمعت وانا نغي رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي يقول ساد المسجد مساجد بيت كل تقي من نمكمك رب صداته مساجد منين من نمكمك رب صداته إذا النبي مساجد الدال نم رب صداته إنما يعمر مساجد الله إيه من آمن بالله رب قدال مساجد نبي عمر كمساجد رب دوغيس واي النبي قال بيت كل تقي من نمكمك رب صدات نمي ربي صدات تولان النيت تددال تولان النيت والبرباد تولان النيت وقتها يون إني نياني تجد مساجد مسجد بيت من بلوتيم نمي تقيو في الإيجاروت
نمي لما يجاروت إيجي إني إجارة مساجد وين نمي فراش رتة تقال من كي يريك تا نمي تو قفا جارمو ولا مجارمو مساجد لما بيجي إجارة ما خاكن إني تبي بيت كل تقي من نم كمو كربي قدية صداتوت من نم كمو كربي صداتوت سنيف نبي ربي قدياني آية سورة التوبة كيسا ورني مساجد عمرا كمساجد قوتا ور ربي قدية دوغيس ور مساجد قطف ربي قدان ارتم مرقتي من بايب إيمانك أجيسي مؤمنينتي عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال ويله سمعت رسولك رغي صلى الله عليه وسلم يقول سأل من بنى لله مسجدا نمشي إجار ربي مساجد إجار ربي في مساجد إجار بنى الله له ربي لنم سنين إجارة مثله كومكسي في الجنة جنة كيست وانا كسي كأكن مجارس ربي قدان جنة كيست إجارة فيه وني جناتي فونت من جناتي كالدنيا تكامتي لكن من بدل الجزاء والإحسان إلا الإحسان وأن تنسي نمر أغسكار ربي قدان من جنات بدلاف الوميدي وايد مساجدي جاركم قفا إجارت ياتن اسميتو كدرت أكاتو كتدرت أكارت مساجد ولا إجارت كتكتو كدرت وان دنديت مالي مساجد عن قفا تجاريم وان دي قونة الدرت تسنيني مساجد لا إجارت ولا روك دوجت ودوجت مساجد ولا إجارت وكي ساقبت قسينتت قسين ربي قد يوان إني جاروف نفسه من الكسي كأني جارسوني جنة كيس ربي نجارافين جابر بن عبد الله والرقديم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربه دا قال وانid من بنى نمشي جار مسجدا مساجد لله ربي ريجا مساجد زوانا قب مساجد كاي جاري ومميت مساجد كم جار كان مساجد أما من أنيرنا ما جارنسون كمفحص قطات النبي مساجد سلي قدر كي نساء أجا بول شبره بول بيت ولا شبره نسين المان الرجية كوكو سين الرجال تدقوتن مساجد أجا سيجار أو أصغر يوكان الردقة مساجد أقبول شبره يوكان اللي الردقة يجاري بنى الله له بيتا في الجنة رب اللي من جنة كيس التجارة فيه مساجد شبره ينجرو دقين نانيت يوانا قاسي اللي الرقب فرد وان دقوا قاسي اللي نيجاري من الرقب جنة الرقب من اللي جنة من كيس قبوا إذا مساجد قد جلامي أقدن داي نم مساجد ريجارو وان دقاتو لما مساجدات عبادة يستنجار مولا ما انتان وعدين كل تئف يبوكين كم من ربي قدياتي تئف نم لكاتو كدرت لبيتو كدرت يبوكين كل تئف مساجد يو إجارني وتوك نبي ربي قدار نروي باب كان كيسة الديسة باب ما جاء في زخرفة المساجد شوب مساجد شوبا مساجد بريسني فول ملاقسني يا وانا قسي تقراني وانا قسي كيسما ما تنسن عن ابن عباس رضي الله عنهما قال واند ابن عباس قال رسولك واند ما أمرت أن أنا مر اليوم محمد صلى الله عليه وسلم بتشييد المساجد مساجد ملاقس فول ملاقس كشوبا فول ملاقس وان بانن أرمات الرانج واني توك دقدي أرماتنا واني بيتيدد من ملاقس شوبا كزخرفا لا رانجي واني سكنا وان كانوا يدو جدا دينيدو سنانا مرة النبي ربه قد صلى الله عليه وسلم شوب مساجد شوبا إيجار سيسامله كفول من أقسني أكي من أغانتني ببريشد سنانا مرة النبي ربه قد صلى الله عليه وسلم وأنا مشغولياتي فالمساجد النبي روان النير نوي أويانا زيد ملاك تنزي برولي قب المساجد هنوفنين لو تنم مشغولين يوهان نبي زيج مشغولين يوهان سيوس مشغولين ملاكم يسوف الرتتي أبستي وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال واند أنس قال رسولك واند صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة سعدين قيامين كاد حتى يتباهى الناس بكن من والتنفاند في المساجد في بناء المساجد إجارة مساجدات والتفانات مساجد ور برو مساجد بلور ملا مساجد بولا برو بولا برو ملا شاب سيجارة اتدارة أقسم كاتو النبي ربك دا قيامان كاتين إن جو وقت أمان تنات
isi masakin tin belan obba wujur masajid jirkan cabsani kalim al-azaran kabul mida kay jirkan cabsani masajid ebelu kadiyo jaran kan tir mida ga cabsanani kamman kanamman tani tibillawani amal warri jiran ka masajida kaga silani bidugola chutunju yo khair ki barbadan tam dir fadila qab tanatir fadila فانكي لما مساجد أول تفانا مساجد بلو كير مراغ مساجد ور بلو كينير مراغا كينت سنير مراغا سن نبي جندو وايد قيامان كادت بكا وقتا سنغر دفوت كنمي إني مساجد أول تفان من أقصى مساجد من أقصى شوب سنين إنو والتفان وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال أبي الدرداء وايد نبي رب ودوان النبي صلى الله عليه وسلم إذا زخرفتم مساجدكم وجيس مساجدين كيسا نيسان شوب ده كشوبي مساجد بريسا فول ملاقصف ونقول مساجد نجار نيين ملاقص لكذا إنسان نجار وان مخبن وان دسكي كاي لايتي توج لكن بريسني ملاقصني كم مني كان توجن شوب مساجد شوب دنو جيسان وقت سنجيتن إذا زخرفتم يوسم ملاقصتني شوب دم مساجدكم وحليتم مصاحفكم مصحف كيسن ليسن شوب دن كتابين مصحف كان فوراني ذهبان قال كيسا فلالي قباتا واني تورنان كان شلوكسني ذهبا فضة وان كان ملاغسن كمساجد اللي شوباني ملاغسن كوقتا سني سنجيتني فالدمار عليكم هلاقي قباتي سنتي هلاقي الله سنتي قدياتي قب قبادا الدمار عليكم هلاقي سنتي قدياتي قب قبادا اللي مساجد إجارة عبادة يسداوي واني مساجد فول ملاغسماني مساجد واني شوباني ماني ذكر ربي تكيسا مداقس قرآن كيسا تقريان وعدي كيسا ديب تاب كيسا تقريان ذكري كيسا توفان قوتيس عمراسا واني مساجد قودا مساجد خربيسا واني انتوچا واني مساجد فوليكا واني مساجد بيتو جماني مساجد جماعان قب مساجد عبادان قب مساجد ذكرين كيسا تندي مساجد كان لكن مساجد إمين دبي دمبافتو شو بيسي شو بني فول مداقسني على بحر بل مساجد واني مداقسا عمر انتان كتاب قرآن كله شو بيقبايا لبين كتاب قرآن كي واني فولا مداقسن آخريسا أغاتين آخريت أغاتين برد أغاتين برسيب ملي كتاب قرآن كي قل كيف وان دنسات مداقسي كتاب فول مداقبيتي من خد أرمي تاو سوامو كتاب قرآن كي تنباق واني سي مداقسن جير يوصل لما ما كسدو جدن بونغتاد لفهم كيت لا ينفع سوامو دو كل ينباق فالدمار عليكم يدوم نبي ربك صلى الله عليه وسلم هلاقي قباتي سنتين هلاقي تسنير جرا مساجدين لمم عاماتي فضيلة قبط فلا شوف ريالات انقر ربي قداتي خاصات مو ولي الفضيلة وري الفضيلة قبو مساجد سديد الفضيلة بديس كانت الديسة الصلاة في الحرمين مساجد لمان نبي فضيلة كنم ربي دنديسي ربي خيبتي دو شيفي دنديتي سنكي نبي مساجد حرم كي لمان تقدلت وان درجة كان نقب فضيلة النقب جابر بن عبد الله والرقديم رضي الله عنه قال واني قال رسولك واني صلاة في مسجدي هذا صلاة مساجد كي كانت دلته مساجد كي النبي صلى الله عليه وسلم مساجد كربي لنا ما انت البيت مسجد كل بيت تقي اما اللي ما ين مساجدين مسجد كي يسد تجار يسد الرباطي يسد بالله تناف مساجد كي لا باس دي من قبطس صلاة في مسجدي هذا صلاة مساجد كمدينة كانت دلة مساجدي ساكني وكي وجر مساجد مدينة مسجد النبوي أفضل إرد رجاء قبدر فضيلة قبدر من 1000 صلاة كما تفيما سواه فلا مساجد كان انتهين الدلة صلاة كما سنة تانان واجب تانان غريم باسين صلاة كما تفلا دي بالدلة إر فضيلة قبتي صلاة مساجد نبيجي تتندل صلاة صبح مساجد نبيجي أردلت صلاة كما تنوين دلن إر فضيلة قبت مساجد كين كانت مساجد إبيد مساجد نبيجي انتين إلا المسجد الحرام إلا مساجد حرم كي كما كمل وصلاة في المسجد الحرام صلاة مساجد حرم كي كما كادلة أفضل إر فضيلة قبت من 1000 صلاة فيما سواه صلاتكم إباه إذن إرفض إلى قبض فيما سواه صلاة مساجد كان انتين الدلة إباتي نرجرت إذا يوكسي صلاة مسجد الحرام الدلة صلاة مساجد النبي الدلة إبان الدرجة قبض درجة إباتي نرجرت إرفض إلى قبض تناتي الرقود
إذا نم ربي دنديسي في دولت صلاتيني كم دبا صلاتي أقام جنّقام صلاتي جنّقام دولت إيه صلاتي زايدات نم ربي دنديسي لما مسجد الحرام أخيرك صلاة اتقدلت ويجيتو أقد حجيدي تدلت أقد عمره جرت تقدلت ويجي لم تحت الظهور السرف مخربة عشيدي أرتدلت كور رمري فضيلة كم جيت درجة كم جيت ما شاء الله نم ربي مدان دنديسي فضيلة سنقط عبد الله بن الزبير واي قال رسولك وان الصلاة في مسجد هذا أفضل من 1000 صلاة فيما سواه صلاة مساجد كانت دولة إرفض إلى قبض صلاة كما درجة كماتين صلاة دولة فلا تنتين مساجد كان انتينت إلا المسجد الحرام ملي وصلاة في المسجد الحرام صلاة المسجد الحرام كي دولة الليني أفضل من 100 صلاة دبات الرجل في هذا صلاة مساجد نبي دولة صلاة مساجد نبي دولة تنان دبان الدرجة قب أنا بررت رسول كير أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي واني صلاة في مسجد هذا صلاة مساجد كانت دولة خير من 1000 صلاة فيما سواه إر خير كقبل صلاتكما تصلاة مساجد كان انتين دولة صلاتكما إلا المسجد الحرام مالي جابر بن عبد الله وارغدي من النبي ربه قال واني إن خير ما ركبت إليه الرواحل فلان في الردنسة تيرفض لقب تما ركبت إليه الرواحل والتكوراني جيجيب التكوراني تديما قال التكوراني كدوري قانجي التكوراني تديما إدينجي التكوراني تديما قاري التكوراني تديما بنية العبادة بيك يا نية عباداتي بصبط فدتي أتيني فدتي ديمت قزيارة لأنني نية عباداتي دلحيسة أتيني أخطو فلان في الردنسة مسجدي هذا مساجد كي كان النبي صلى الله عليه وسلم مساجد سبع مسجد النبوي والبيت العتيق منا أما عتيق بيت القديم من أمدري ينجر كان إن أول بيت وضع للناس من فست لفكاية أنت مسجد الحرام بيت كي ربي وداخنا حرمك إف إيه مسجد الأقصى مسجد الأقصى تمام تنام يهودي نسيني تركنا مقبضتان ولا تنسدين عباداتي دي مدنديت ولا مساءة عبادة يسدات وريق فلتي تديم تيس ولا تنسدي ولا نبي ننجر فلان نبي ننجر عبادات وريق فلتي تديم صلاة المسجد النبوي صلاة فضيلان سيدر جاكما تمسجد الحرام كم دبا مسجد الأقصى دبشن مساجدين قدب كان إرام فضيلة خبط يا دنديت لما مدقتي فضيلة لسنك فلتشو دنديت درجال سنك فلتشو دنديت لكن مساجدين عام ساماني فضيلان سافل فلتشو في ريالات انقر ربي قدياتي فلان فلتشو في جبان الليني سوكو يساد سوكو فلالي سوكوت إذن مساجدي من رب قدا صداتو والربي قدا صدات أولاني سين زيد تدال كيسين زيد زمانيا نسين تجردو مساجدي لما من نبي رب قدا أصحاب الصفاف نبي رب قدا صلى الله عليه وسلم وجاني مدينة قسين من مساجد بالله مساجد إيجار أطوني من نساء جارين كمن نساء كل إني لان لو ما أنتي ساجدين جار سن فضيلة إساس أجر سيفتي هذا وبالله التوفيق صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.